جيت نقول لماما بسلامه حيت غدا غادا مسافره، ولكن قولي واش غتبكي عليا ولا؟ حيت داك العام بكات، قلت لها واش غتبكي عليا؟ قالت لي داك العام كنتي جيتيني بحال صافي غتمشي عليا، هاد العام صافي ولفاتني. داك العام كنت كنستعد. ولكن انا كنجي عندك ثلاثة المرات في السيمانه، دابا ما تشوفينيش 10 ايام كامله. شنو بنيتي، راه نتوحشك بزاف بزاف بزاف. ولا متابوناو لبنتي. تابوناو لبنتي وديروا لها like، ومرحبا بكم في القناة ديال بنتي. voilà. كاين شي شبه ولا والو؟ شكون beau gosse فينا؟ انت انت انت. اجي ماما دابا. وكاين شي شبه ولا لا؟ انت اللي زوينه. انا زوينة فيهم. لا لا لا. انا قول لهم شي كلمه، قول لي شي كلمه، انا غدا غادا مسافرة توحشني. الله انت وحشك. بنتي على بزاف. خير. بزاف بزاف. خويا راه حنين، خويا راه، ولكن لا، ولكن قول لهم دابا، شوف في واحد ال groupe ديال البنات كلشي كيقولوا لينا عطينا فيسبوك خالك، اش تقول لهم؟ مرحبا. قول لهم عطيهم، عرفت واش كتسناي انت ما تعطيتيهمش الفيسبوك ديالهم؟ قول لهم عطيني انا الفيسبوك ديالهم. قول لهم اجوتيوني كاملين. اجوتيونا كاملين. والله الا بحال كنت محاربة الاميه، كتقولي لنا وكنقولوا حنا. والله الا مريحين عند عامس. عامس ملي كان في الجامع قديم شحال هادي، الجامع كنت انا هضرتي كيضربك بعصا. كاملين. كاملين. اجوتيوني. كنتهجاو كنتعلموا العربيه. يلا قولي طريق السلامة غدا. خليكم معنا، اللي كيتفرج في الفيديو دابا ديروا pause، هبطوا les commentaires وكتبوا لي فين انا غادا، عاد كملوا la vidéo، عندكم تحبسوها. اجي. المعاناة، حيت كي بغيتي تعمر الورقة تمشي تشري الادوات ديال الدخول المدرسي، الا ما جيتيش وتريحتي ما درتي والو في حياتك، ما كناش المغرب. داك العام وصلت للدار غير 5 الصباح، 5 وشي حاجة، tellement راه الريحة بزاف في ال pull مخلطه الروايح. كان عندنا ادم ولد خالتي، dédicace لادم، كان عندنا ادم ولد خالتي بيت، فيقاتو الريحه، تقريبا الريحة الجاده فيقاتو، قال دخلت لي مع حلقي. يا ربي تسكت هادي، خلينا نهضروا. 20 30. غنعاود لكم، شفنا دابا شي حاجة اللي عجبتنا بزاف، واحد الجمعيات، ماشي جمعية وحده، لقينا جوج جمعيات، وحدين مكلفين بهادوك اللي مكفوفين ما كيشوفوش، وحدين مكلفين بهادوك اللي مساكن ما كيتمشاوش، وغاديين بيهم، غاديين يسافروا بيهم. هادوك اللي الجمعية ديال اللي ما كيشوفوش ماشي مغاربه، هادوك كور، واخا يبانوا ليا مغاربه، غاديين بيهم باش انا ماشي شفت، قلت هادو واقيلا غاديين بهم الدواء ولا شي حاجه، ولا غاديين بهم يتساروا بهم زعما، ميرسي. جاو تساروا ولا في المغرب؟ mais سولتو انا كيداز، اي ملي شفت هادوك اللي ما كيشوفوش قلت لسفيان، قلت ليه دابا هادو ما تيشوفوش زعما شنو الا سافروا، شنو غادي يستافدوا هما ما شافوش؟ عاد قال لي راه غير le fait انك تبدل، قال لي غير le fait انك تبدل الهوا وتسمع هضره ديال بلاد اخرى. ثقافة اخرى. Bien sûr واخا ما كيشوفش غيعاودوا ليه، غيقولوا ليه. حتى هو راه عنده احساس، هو كيحس. غيقولوا ليه شنو ولا زعما التاريخ ديالنا وبزاف د الحوايج، وعجبتني l'idée وشكرا. مزودة بأجهزة دركة في الدخان. نشكركم سيداتي وسادتي على انتباهكم ونتمنى لكم رحلة طيبة. To avoid interfering with this aircraft navigation and communication systems, personal electronic items such as CD players and computers must be switched off during takeoff and landing. Mobile phones must be switched off completely at all aircraft. Smoke detectors are fitted in all toilets. Thank you for your attention and we wish you a pleasant flight with us. سيداتي وسادتي، خير من نستهل به سفرنا هذا ودعاء السفر. اللهم على ربنا لمنقلبون. اللهم انا نسالك في سفرنا هذا البر والتقوى من العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم انت الصاحب في السفر والخليفة في الاهل. اللهم انا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والاهل. خلي الوضع relax. Don't wanna have to wait tonight, wait tonight. Bets are off. I'm gonna find my way tonight, way tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me? One night to find the answer. Won't you talk to me? What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster? No tomorrow, no tomorrow. Feel your sorrows, feel your الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. عينا شوية c'est normal ولكن شكرا اختي، عاود شكرا اختي. نعسنا. دابا غادي نمشيو نمشيو ال bagages ديالنا ونكملو ديك الرحله. ملي تدخلوا كتلقاو، ملي كتساليو زعما كدوزو passeport وكلشي، كتلقاو واحد l'écran en face معاكم مكتوبين فيها les vols، وكتشوفوا الرقم د ال vol، وكتلقاو اين ملي غتجيو تهزو les valises ديال. دابا كنتسناو les valises ديالكم. كيطيحوا. ما تشديش تشتيت. شدها ما تعرف تكون الثانية ديالي. خدنا بحال بحال. بيق زبردنا. ها هي خليوها تضرب. ايلي جيت لاسطنبول الخير موجود وما تريحش. ويلي الا ما درتيش هات ناديه ديري انت واش فين هما جهة الفتيات؟ ها هادي لا. ويلي اش هنايا ريحه زوينة. اش من ريحه؟ شوف شو هنايا عامرين والله، حتى في المغرب كلهم مسقطرين. نديرو scandale. شو هنايا ولا دايرين ارخص من المغرب. مشينا خدينا carte SIM جديدة، حيت la carte SIM اللي كانت عندنا داك العام قالوا لك الا بقات زعما la carte ما استعملتيهاش 3 mois صافي كتموت، خصك وحده اخرى جديدة. خدينا carte SIM ودابا هنا كاين في ماكدو كناكلو. ومن توصلوا للمطار évitez ما تصرفوش، صرفوا غير الفلوس اللي تقدروا انكم تشريو بهم la carte ولا تاكلوا بهم باش تاكلوا صافي. حيت الصرف هنا كيكون طالع بزاف على وسط المدينة. زعما vraiment في المطار وعندهم les prix ناقصين. شوفوا هاد الكيسان شحال زوينين دايرين 5 ليرة يعني 10 دراهم. شوفوا انا سفيان خدا هذا سوبرمان ب5 ليرة. انا خديت هادي بواطه كتحليها في اسطنبول، كتلقاي فيها هاد الكاس فيه اسطنبول تاعو. La vérité j'adore هاد البلاد هادي، انا كنموت عليها. شنو هي الواعره؟ هي حنا اليوم مدوزين ليلة في المطار، غنباتو في المطار. دابا 4:20 هكاك. تعشينا بركنا في ماكدو وبقينا باركين. سفيان كي monter ليا ال vlog وانا ضربت دويره شوية في المطار. زوين، شوفوا فيه ما يتشاف. شنو ال plan؟ ال plan هو انا ملي درنا réserver l'hôtel درنا le 16. دابا قلنا راه صافي minuit le 16 راه صافي، يلا راه خصنا ندخلو حتى ال midi حتى 12. Donc غنبقاو في المطار حيت ما يمكنش لينا نخرجوا، ما يمكنش لينا نخرجوا حيت الا خرجنا راكم عارفين الليل وما يمكنش تقلب داك الساعة على شي اوتيل غدوز فيه حتى الغد ليه الصباح. قلنا المهم خدينا حتى التجربة زوينة، نجربوا نباتوا في المطار. غادي نباتوا في المطار هاد الليلة وان شاء الله مع ديك 6 الصباح هكاك غادي نخرجوا باش غادي نركبوا باش غادي نمشيو لتقسيم ان شاء الله باذن الله. ايوا هذا ما كان. سفيان مسكين راه هو بارك لهم، غاديش يبان لكم بارك في ماكدو كي monter ليا. وهذا ما كان. ضروري المساند الرسمي ديال فين مشيتي خص دي معاك. شكون عزيز عليه مبقاش زوينة ماشي فاكر. من جاي من المغرب وانا حارقيني واحد الجوجه تجيبها معاك، وانا كنقول لي بغيتي كيقول لي لا، بغيت نقول لي باش نجبد حتى انا وحده ناكلها. لا بغيتي لا لا. ودابا شحال الساعة؟ 5 الصباح، 5 قسمين. اوا دابا عرفتي غنقول لكم الصباح مشيت الصباح عند ماما عاوتاني، نسيت نتخربق عند ماما. مشيت الصباح نجي ديما ناسيه انا ديما ناسيه. مشيت شوية، مشيت تخيلوا معايا طلعت كنطلع بلا حس باش ما يسمعنيش مسكين. سبحان الله، شي كلاب كيشموا. مع كنوصل الباب ديال الزنقة كنحل الباب كنسمعوا الفوق شمني، ماشي كينبح بحال كيبكي، قسما بالله. عرفتو وصلت المطار انا عاد عيطات لي ماما وقالت لي يا ياسمين راه ديفي باقي كيبكي، كيبقى يدير واحد الصوت ديال البكا بحال هكا، ماشي كينبح، هو كينبح ملي كيبغي يخرج شحال كينبح، ماشي داير داك الصوت ديال البكا. و vraiment بقى فيا، ما كرهتش كون حليت عليه وشتو، ولكن كنت زربانه خاصني نمشي. من هذا المنبر عارفه كديري ما كتفهمنيش، ولكن راك في القلب. صباح الخير عليكم. الموت ديال البرد من مطار صبيحة اسطنبول، 6 الصباح هادي. حنا يلاه غادي نركبو في هافا باص. كتخرجوا من الاوتيل، كتخرجوا من المطار، باغا نمشي لاوتيل نيف. كتخرجوا من المطار كتلقاو الباص هنا en face معاكم، كتمشيو لوتيل كتنعسوا. 7 الصباح هادي، ما نكذبش عليكم حنا KO في الطريق، KO ديال بصح. ودابا غادي نمشيو لوطيل، حيت هاد l'hôtel déjà مشينا ليه العام اللي فات، donc غادي نمشيو عندهم وغادي نحطو au moins les valises ونرجعو هنايا باش نفطرو. ابخي غادي نعاودو نرجعو لوطيل نعسو واحد شوية نرتاح. سميت واخيرا في l'hôtel دخلنا، طحنا KO KO KO، vraiment ما قديتش نهز الكاميرا باش نقول لكم حنا دخلنا جينا لوطيل مع شي 10 لا ربع، لقينا la chambre باقي ما خواش، du coup بقينا كنتسناو. تخيلوا معايا في la réception نعسنا تما نعسنا، باقي دانا نعس بالعيا نعسنا. فاش صافي خوات la chambre نلقاوها طلعنا مع شي 11 ونص هكا نعسنا ديك الساعة، زعما ما حاولناش نديرو شي حاجة. ويلا فقنا. دابا حنا عندنا هنايا 5 فقنا، كملنا المونتاج الفيديو، قادينا حالنا داكشي، ودابا غادي نخرجوا. بغيت غير نقول لكم j'espère يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تابوناو وصيفطوا la chaîne ديالي لكاع صحابكم وحبابكم كيف العادة، وخليكم في ال vlog الجاي. شكرا. What makes this heart beat faster?